بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. حبايبي إن شاء الله الذكر بتاعنا في الفيديو ده هيبقى لا حول ولا قوة إلا بالله. يبقى الذكر بتاعنا لا حول ولا قوة إلا بالله. نذكر الله كثيرا علشان ربنا يوفقنا، اللهم أمين. شايفين كده مع بعض النهاردة عملت حلو الكاستر بالفواكه، عملت حلو خفيف وسريع ما أخدش معايا وقت خالص. بسم الله ما شاء الله، جميل جدا. كان عندي شوية فواكه كده، تشكيلة من الفواكه زي ما احنا شايفين مع بعض. كان عندي رمان وموز وبرتقان وتفاح اخضر وتفاح احمر ومانجو وبلح وجوافة. تشكيلة كده حلوة من الفواكه، فقلت اعمل بيها حلو كده للاولاد، نأكل الاولاد الفاكهة بطريقة مختلفة. يلا بينا نشوف عملنا ايه مع بعض، وما ننساش الذكر بتاعنا لا حول ولا قوة الا بالله. نبدأ وعلى بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا حلة كده هنزل فيها بكيلو من الحليب او اللبن، وهنزل على الحليب بتاعنا ب4 معالق من بودرة الكاستر، وهنزل بنص كوباية سكر، واللي حابب يزود السكر اكتر براحته. ما ننساش الذكر بتاعنا لا حول ولا قوة الا بالله. هقلب كويس على البارد كده لما ادوب بودرة الكاستر كويس في الحليب. لا حول ولا قوة الا بالله. وارفع الحلة بتاعتنا على النار علشان اسوي الكاستر بتاعنا. ايديا في الخليط مش بسيبها علشان ما يكتلش مني. هقلب كويس كده لحد ما يستوي معانا. ما ننساش لا حول ولا قوة الا بالله. شايفين كده مع بعض بدأ القوام بتاعنا يتماسك. لا حول ولا قوة الا بالله. اول الخليط بتاعنا ما بدأ يغلي هطفي النار عليه خالص، وهغطي الحلة بتاعتنا كويس علشان ما تعملش طبقة على الوش لحد ما نقطع الفاكهة مع بعض. هسيبها تبرد خالص علشان انا عايزة الخليط بتاعنا يكون بارد خالص وانا بنزل بالفاكهة عليه. هركن بقى الحلة بعد ما غطيتها شوية، وهقطع الفاكهة وارجع لكم. الفاكهة زي ما قلت معاكم اي نوع فاكهة عندك بيبقى جميل قوي في الوصفة بتاعتنا. معانا رمان وموز وبرتقان وتفاح اخضر وتفاح احمر ومانجو وجوافة وبلح، والبلح كمان بيبقى جميل في الوصفات ديت. ويلا بينا نركب الطبق بتاعنا مع بعض بعد الكاستر ما بارد خالص. معايا قالب الكيك هعمل فيه علشان تديني منظر حلو كده. اللي حابب يعمل في اي صينية براحته، في كاسات ويعبي الخليط بتاعنا بيبقى جميل برضو في منتهى الجمال. جربوها هتعجبكم بإذن الله. هنزل بقى كده بشوية من الفواكه بتاعتنا عشوائي كده بأي شكل. هنزل بالفواكه بتاعتنا في البداية علشان لما اقلب القالب بتاعنا تبقى الفواكه على الوش كده. ما ننساش الذكر بتاعنا لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. هنزل بشوية رمان كمان علشان بتديني لون حلو للوصفة بتاعتنا.
وهركن بقى القالب بتاعنا على جنب، وهجيب الحلة وهنزل فيها بالفواكه بتاعتنا كلها. هخلط كده الفواكه مع الكاستر، هقلب كويس. ما ننساش لا حول ولا قوة الا بالله. ممكن تتعبى في كاسات وتتقدم، بتبقى طعمها جميل جدا. جربوا الطريقة دي، سهلة خالص وطعمها جميل، ما اخدتش معانا وقت في العمايل. هقلب كويس جدا الفواكه لما تختلط كويس مع الكاستر. لا حول ولا قوة الا بالله. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، منظرها جميل جدا. هبدأ بقى انزل على الفواكه اللي حطيناها في القالب كده. انزل الكاستر واحدة واحدة. شايفين ما شاء الله الوان الفاكهة جميلة جدا. نجدد النية مع بعض. اللهم اجعل عملنا خالص لوجهك الكريم. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعله إطعام طعام وصلة أرحام وتعاون على البر والتقوى، إدخال الفرحة والسرور على قلب الأسرة والأولاد. اللهم آمين يا رب العالمين. ما ننساش الذكر بتاعنا لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. زي ما احنا شايفين كده مع بعض، نزلت بالخليط في القالب. لا حول ولا قوة إلا بالله. وهبدأ أهز القالب كويس كده علشان الخليط ينزل في الفاكهة من تحت، وهدخلها التلاجة ساعتين أو أكتر على حسب الوقت اللي عندي. وشايفين كده المنظر بعد ما خرجت من التلاجة. هبدأ أقلب القالب بتاعنا ونشوف الحلو الجميل اللي احنا عملناه مع بعض. ما ننساش الذكر بتاعنا لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. وبيتقلب معايا بكل بساطة. شايفين المنظر ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، جميل جدا جدا جدا. جربوا الطريقة هتعجبكم. هزين الحلو بتاعنا بإضافة خفيفة كده من عندي للي حابب. معايا باكو كريم، باكو كراميل. كنت عاملة كريم كراميل وزاد مني باكو الكراميل ده، فهزين بيه كده زي ما احنا شايفين مع بعض. شايفين المنظر ما شاء الله، وبيديها طعم جميل ما شاء الله. شايفين؟ اللهم بارك. ما ننساش الذكر بتاعنا لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. وفي النهاية اللي يعجبه الفيديو ما ينسانيش من اللايك والشير والاشتراك في القناة علشان القناة تكبر بيكم ومعاكم. واللي بيشوفنا لأول مرة يشترك معنا في القناة ويضغط الجرس ويختار الكل علشان يوصلوا إشعار بكل جديد أنزله بإذن الله. وفي النهاية سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.